السلام عليكم متابعين قناة ام ايوب الكروشي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي افضل الاحوال ان شاء الله. بنشارك معكم الشكل النهائي ديال هاد الجلابه هذه. كما تبعتوا معايا درت لها دروس تعليمية، موديل القرميط مغلف بجوج الالوان، درت لها العقيق كما كتشوفوا معايا. هنا العقيق في الصفر مع الخيط، وهنا العقيق في القرونه بحال الخيط. والكميمات درت لهم هاد الطريس هذا خفيف وراقي ما شاء الله. الضريس اللي درتو في الكميم درتو حتى في القب، تا هو بجوج تلوينات. والجلابه.